الحياة البرية والمناخ والأرض في دول مجلس التعاون الخليجي. حين تلعب الريح بذرات الذهب وتسبح الأسماك الزاهية الألوان بين شعاب المرجان، وتشرق الشمس على خليج العرب، ويرفرف الطير ذو الجناح مع شمس الصباح، ويتجلى الصقر رمز الخليج بالبهاء، وقوافل الجمال سفن الصحراء، وتملأ الطيور المكان، وعلى هذه الرمال ترتع الغزلان. حين ترى كل هذا الجمال البهيج، فاعرف أنك على أرض الخليج. أهلا بكم في الخليج.